ما هو حال العرب قبل التوحيد قبل رسالة النبي صلى الله عليه وسلم. اسمع إلى الوصف. قال تعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. لفي ضلال مبين، ضلال غاية الضلال. كانوا يعبدون الحجارة، يسجدون للأصنام والأوثان، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، كانوا يتقاتلون، يسفكون الدم، ينتهكون العرض. مجتمع من الغابة لا يحكمها قانون ولا نظام. والعرب كانوا أسوأ الأمم من حيث قبل الرسالة، من حيث قبل الإسلام، من حيث إدارة الدولة. ليس عندهم دولة، حتى إن ابن خلدون لما ذكر العرب يقول أنهم أمة متوحشة صحراوية لا تؤمن بقيام دولة، أو كما قال بخلاف الأمم الأخرى. كان عند فارس دولة، الروم دولة، الصين دولة، اليونان دولة، إلا العرب كل قبيلة على رأسه، وكل قبيلة تهاجم الأخرى، ثارات وانتقام وأحقاد وسفك للدماء وغارات وغزوات، يعني صف ما شئت من الهمجية. فلما بعث عليه الصلاة والسلام أتى بالدولة، أتى بالنظام، أتى بالحياة صلى الله عليه وسلم، أتى مطلع النور. قال: يخرجهم من الظلمات إلى النور. أخرجهم من الظلمات العقدية الفكرية الأخلاقية السلوكية، أخرجهم إلى النور، إلى نور الهداية، إلى الصراط المستقيم، إلى الربانية، إلى الاستقرار والاستمرار على منهج الله عز وجل. أولا بصرهم بعبودية الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. انتهى عبادة الشرك وبالصنم والوثن، طهرهم. أتى إلى عبادتهم فجعلهم يقومون بها بترحاب وبشوق وبعشق. أتى إلى أخلاقهم فهذبها تهذيبا عظيما، لأنه هو صلى الله عليه وسلم معلم الأخلاق، ملهم للأمة في الأخلاق. الله يقول له: وإنك لعلى خلق عظيم. أتى إلى الأمة في أمور الحياة فأقام لها نظاما ربانيا في المال، في الحرب، في السلم، في الأمومة، في الطفولة، في شؤون الأسرة، في الحدود، في كل أبواب الحياة، وحتى في البيوع وأقسام الإجارة والسلم والصلح وكل شان يحتاج له الناس. إلى الآن ترتقي الدول، يتطور النظام العالمي، وإذا الإسلام يواكبه بالنصوص والقواعد الشرعية في كل منحى من مناحي الحياة. هذا الإمام حول العرب من أمة مسلوبة منهوبة، أمة همجية، أمة متوحشة قبل الإسلام، قطاع طرق، قتله، حولهم إلى فاتحين ومجددين. فتحوا العالم أو 3/4 العالم في 25 سنة. وصلت راياتهم بالحب والسلام والعدل إلى سور الصين العظيم وإلى نهر الراين في الغرب. فصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على منهجه.